خلي عندك قانون مثل الحسين، وين ما يصير وقت الصلاة أذن، أذن وصلي وأقم صلاتك وين ما يصير وقت الصلاة. رايح للسوق، رايح للدوام، طالع بسفر، قاعد ببيتك، رايح بشغل، أبد، مجرد ما يأذن روح صلي. ليش؟ لأن إمامك الحبيب، إمامك حين أذن أذان الظهر صلاها وهو بنص الموت، انت هسه مو بنص الموت. خلي عندك قانون، متى ما أذن الأذان أقم الصلاة، صلي. ما أدري عندك شغل، عندك ارتباط، هذا عنده هيك، ماكو، مجرد ما رايح بسفر بالطريق أذن انزل بالشارع صلي. رايح بمكان، رايح بعملك، رايح بدوامك، صار وقت الصلاة قول رخصتكم أنا حسيني والحسين علمني أن أقيم الصلاة متى ما أذن أقم الصلاة.